احنا الان بفصل الشتاء، فحبيت اوجه لكم رسالة يعني خفيفة لطيفة، وان شاء الله تاخذوها بعين الاعتبار. تمام؟ اثنين مكملين لبعض. اول شيء بمهنتي عامل وطن، اني انا قاعد بنظف وبحافظ على النظافة، ومجال التيك توك وال social media بشكل عام بوصل رسائل توعوية من خلال وظيفتي كعامل وطن، وانا فخور بهذا الاشي اللي بعمله. طبعا من اكبر المشاكل اللي بنواجهها زي بعيد عنكم، يعني هون في كيس وبدي افرجيكم يعني قديش الحاوية بعيد او المكان المختص للاكياس. هاي شايفينه ما بعده. وحلمي كان اني اكون بالتمثيل، والحمد لله ما زلت اني بدي اوصل لهذا الحلم، ومن خلال التيك توك قاعد بتشجع اكثر واكثر.